السلام عليكم، تبارك الله عليكم الإخوان، كي دايرين؟ إطلالة من جديد وإعادة وعودة والعود أحمد. اسمحوا لي هذا الفيديو هذا وهاد الإفادة هادي يعني كانت صدفة وصافي. كنت كنقلب وطاح لي واحد الفيديو ديال هذا التطبيق ديال connexion فابور وهو يطيح ليا. المهم اسيدي بعدا شوية ديال اتاي، واذا به اتفاجأ لقيت واحد الصديق ديالو خدم له، انا ما على باليش وبغيت نجرب معاكم connexion فابور نجمة 6. حنا ديما مع الدرويش وحنا ديما معاكم. المهم كتمشي لل Play Store، اول حاجة بعدا خصك تشد شي ويفي، حيت l'application اللي كنتنصت عليها ما كتكونش عندك time rift. غنشوف ال time rift، خصك تشد الويفي. غنجيو لهنا نمشيو لل Play Store، غنديرو ها هي مكتوبة عندي اينيت VPN، هادي هي. كنمشيو اينيت VPN هي هادي، كنانستاليوها، كنديرو open، ملي كنديرو open كيطيحو لنا الاشارات بحال هكا. هنا انت شاعل الويفي ديالك ولا عندك شوية connexion ديال نجمه 3 باش غير يعني يلاه تبدا تقول بسم الله. نتسناو شوية. نديرو هو اينيت VPN. ها هو خدم لينا. هنايا كدير USA online، كتختار USA يعني امريكا، المملكة المتحدة، تبارك الله عليهم. هنايا كنجيو كنختارو Marocain Elite inwi نجمه 6 ولا Orange اللي عندك. تجي لهنايا كتختار تجي Maroco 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 Maroco. OK هنايا ها هي Elite inwi 6. هنايا علاش قلت لكم شعلوا الويفي ولا شوية ديال ال connexion ولا شي لعبه ولا كدير هادي it is ready كتوطا. Spike needs to launch his bold new delivery business online without cost. كتوطا على الاشهار، كتشوفو ملي كتشوف الاشهار كيعطيك. غنخرجو من هنا، ها هو راه غيعطينا واحد، ها هو زاد لينا. من عطاني انا شفت جوج الاشهارات عطاني 4 سوايع، عطاني ايه كل اشهار كيعطيك ساعتين. المهم بارطاجيو باش الدراري يستافدو والاخوان يستافدو، الثغرات تسد ولا ما تسد، المهم الناس يستافدو، هادشي اللي يهمني. كنجيو هنا كنديزاكتيفيو ال connexion. انا ماشي يعني كنكذب ولا شي حاجة ولا يعني هذه حقيقة، لما كنلوح شي حاجة اللي هي كذب المهم نضرب شوية بها وممكن تسد. هنايا غندير السيم 1 هي فاش عندي نجمه 6، غنجربوها. هي هذيك فاليدات سيم 1 فاليدات. غنمشيو ندخلو l'application ديالنا، غنوطاو على start. المهم قبل ما تكمل لك 4 سوايع تيشارجي عاوتاني، دير it is ready، نديروها start، نمشيو نجربوها. نستناو شوية، ها هي connected. انا سميتي صبحة وهذه اكثر من سنة وانا كنستعمل le baume hydratant ديال CeraVe للوجه والجسم ديالي، من بعد ما نصحني به طبيب الجلد ديالي. ها انت ال connexion خدامه 100%. غنمشيو ليوتيوب، يوتيوب ها هو، نديرو fingerprint. OK save app كريم. شوف من حنا داكشي. المهم ها هو اليوتيوب خدام 100%. ما بغيناش نشعلو شي فيديو باش ما يضربناش ال copyright ولا شي حاجة، كيبان داكشي هو هذاك. ايوا سخر الله للجميع. نتمنى هذا الفيديو هذا. تبارطاجيو معكم. يلا تبارك الله عليكم، باش ما نطولوش عليكم، تبارك الله.